لا يوجد فرق في التفسير بين المتزوجين وغير المتزوجين نساء ورجالا ما عدا في بعض الحالات. سوف أتحدث بصيغة المذكر، نفس التفسير للإناث. رؤيت أنك في بيت دعارة ولا تتوقع أن تذهب إليه في الواقع، تفسر على مشكلة ما ستكون فيها قريبا أو حاليا أنت فيها، مثل مشاكل زوجية للمتزوجين ستكون أحيانا، أو مشاكل في الخطوبة للمخطوبين، أو وضع ما سيء ستكون فيه، أو مشاكل عائلية، أو غياب زوجك وتأثرك بذلك، أو غياب زوجتك وتأثرك بذلك، أو حالة نفسية سيئة ستمر بها بسبب ظرف آخر سيء سيكون. وهناك متزوج حلم بها ووقعت له مشاكل زوجية، ولكن قد تزول المشكلة التي ستكون فيها بدون ضرر. ونفس التفسير سيقع لشخص تعرفه وحلمت أنه دخل بيت دعارة.